هاي تصوير الخانات شباب. هذا الفحل الطوباني على هاي طيرته حافية. هذا البغلندي، هاي طيرته نايمة بالصندوق. هاي الأرافل مكتف بأسود طيرته. هذا الفحل، هاي طيرته هم نايمات، هي من أول شي طلعت تقوم تبيض بعد. لن همه هذا شو مقضيته صفنات. هاي عندنا صيد، هذا خضراوي مدري تار ما اعرف شنو، كأنه تار. هسه صار لكم بعد الارفلي صيد زوج. هاي الارفلي الاملط. طير ما مطيرين، طير قاعد ناكل، وقناه بالخانات، لعبناه حليل هنا ما جاي يصور. هاي هم الخانات الثانية، من طيرة وفحل. هذا ابن البولندي، زرقت بيضة جوا ذني وطلع، بس مو حلو، مرعبة. صار طيور كانت بيضة فسد متأخرات شي وحيل ما فرخن. هذا الزوج همه فات فرخاته مو قوية أبد، طلعت من أكثر من مرة. هاي الأرافل بس ما جاي يشد بيضهن، بيضن مرتين وماكو. هن مو حنينات أصلا، هن ذن الزوج. هذا الولول.